שלמח خزينا يقرأ بكل دوكت إيتن وآها خلقتا خثا من خرزة أتسوادة قنيا حديث القلم آها خرزة بثال اللي خن من قنيثة عراقيتا سوريتا جو يذاع أفرايا شباكة يذاع عراقايا. كد تخمنت فكرة آها خرزة إلى بكل غذاء خلقتا مقابخ خكثاوة تاوي موترانا جوخا بلنجغلا ومسقبلخ ينم أرخنخ كاثوة أو سايومة أهكثاوة قابط منهرتا بودية. كثاوة اتخلقت اليوم من سوادة قنيا إلى خكثاوة رابط طيمانة شمدية نمرنا قامت بلشانا سورث إلى سبرا بغداد مردو ثنايا صفر بغداد الثقافي صبري وكاثوي جو بغداد الأدباء والكتاب في بغداد. سايومي ادآها كثاوة إلي نخنوشة مقلصة قشيشة لويس قصاب اثوالي 5 وتبتا مساهمة جو سايموثة وهذا صبرة وما إذيعة دكتور بهنام عطلة هاوت إلي أرخى ادآها خلقتها قام نهرتها بود كل دلايات ادآها كثاوة ثامن عمي خزينا يقرأ قدم قبل خبشينا الأرخر يقرأ داها خلقتها دكتور بهنام عطلة كل إقارام قبل خبشينا دكتور قدا خلقت أخذت من سوادة قنيا حديث القلم باع خازخ قنيا دم يقروثخ قلم. جنابكم ماذا كتب في هذا السفر؟ شينا بشلام راب شليمون يقرأ، وكذلك شكري لقناة العراقية السريانية على هذا البرنامج الثقافي الجميل. بس مرابي أها إقارة قالا المشارخ رابي خا أمرخ جلختا استعراض عام قضاء كثا وأغبغزاخ ماسخ أمرخ إلى من قش مرابا من الحجم الكبير إصدار خشون إلى تريل بوتشا 2009 خازر يكمك بثواثة بن باليلي حوالي طلموا اشتا أكثر من 300 صفحة. إذا أوضخ تصفح سريع الذي بمارلي شمت كثاوة صفر بغداد الثقافي أخميرا صبر كاثوي الأدباء والكتاب طبعة أولى تصميم ومبقانوثة أمليثة الإخراج الفني إلى دم يقرأ رغيد جرجيس حبش وزينة متي عولو مراجعة لغوية الأخيرة ميقرأ جرجيس حبش خمشمة أصخاثة نسخة طبيعتهم وقشرايا إيثن خا قوبل طيبوثة خا شكر قم يقرأ سرقي ساغجان أو تيلم عذرنا قطوعة تتاها كثاوة أب إيثن شكر وتقدير كل خمشة وطبانا عوثاذا مقدمة وبغزايون كثاوة رابة مليلة من صورياثا من صور خزيانة يقرأ جونة إلى ملونة ومبيونة إلى بريشل خشون خكمة فصول. ورق لماع. داخل رابي يقرأ ورق دي إلى من النوع اللماع. بس هي ملدي ملاحظة. مدري دير ملاحظة دي ملاحظة أنه الكتاب طبع بشكلين. الشكل الأول اللي موجود بيدك يعني أول شكل آدي لبيدوخ بخازت لأنه مجلدي له. قلب هدية يعني شكلخ لي أو طار باب بالضبط مجلدي له دوباقة مجلد. بينما هذا شكل الثاني للمجلد عادي له. تريس كيما شكلين. هذه ملاحظة لازم. رابص باربي أدا قمت بشارة بود كثاوة كذ إيثن قاوي شمة ادخامن مذيناثا ينبنياثا أمرخ يمرستاق خقيرة وخبيوة دبني عمان أو إلى بغداد. نعم. قدشت ننوي. نعم. هر أخ كل بنياثا خقيرة بني عمان كثيوة بغدادة. نعم. خيث ينحيث. نعم. إثرابة يرسمينا وأنا خمنة بغدادة. نعم. بغين قامة لركختها أبن ليلة خملشنانة وأول ليلة يعني ليلة محور ليلة صرنا دوا خرزة يعني بكريوثة بغدادة يعني بغدادة. أنا يعني من خلال دراستي للتاريخ البغدادي ومن خلال بعض المصادر يعني إلى 2003 كلمة بغدادة أو بغدادي أو إلى آخره أسماء يعني شمان حيلة اليوم موجودة بالمصادر يعني بقامة للكختة غين نثوة. نعم كل با خديدة أو بغدادة بالخاء وليس بالغين. مثلا يعني كمثال على هذا ياقوت الحموي يعتبر كتابه معجم البلدان من كتب حيل. زون يعني كنت يعني انه هذا كاتب قاعد يزير اني مناطق كثولة عنهن، من ضمنها برطله وكرمش وبغدادة، كم كاثولة بحرف الخاء، بغدادة بغدادة. محسيا سهيل القاشا، دكتور سهيل القاشا كاتب رابع ما يقارب أكثر من 100 كتابته، لم يستخدم له أبدا بالغين، دائما بغدادة بغدادة. كذلك بالنسبة لمحسي خوري، إفرام عبد الله، فرانسيس شحولة، يعني أغلب آني دكتوه كلي. عبد السلام الخديدي كاتب التاريخ البغدادي ومؤرخ كذلك بالحرف الخيم بغدادة، بيت قذوذ يعني بيت الشباب كاث معناته، وأي نقلاتها كاملة أنه كاث معناته بيت الإله، بغدادة بيت الإله. وطبعا بغداد موغلة في القدم، تعود إلى يعني إلى ذيك قدشة أنه منطقة راسنا هي أكيد. آهلة بهذا كثاوة، وإتلا ما يقارب من أربي شمانة. نعم. رابص بارابي يعني أول لو أرابخ شيخ تاوي صرنا محور خلقت خيطة بخ خرسخينا بتشمانة مثواثا أو بسيم رابا لا هرتا مادن. إذن أنا برثنا أخ بمارة ميقروث سبرا بخديدة مرضو ثنايا، وأنا ودي انتباه للقلب خرايا خزيانا يقرأ إلى سوريات خمنيانا من صبرا الكاثوة كلها بغدادة لو خيك منا بخالة وخيك ما مني خالة. ألم حاصل أن كلي بهمزمخ أبد قلب رابي أبد غلاف ما بيونه إلى دخت أمرخ بلشان أربايا متعوب عليه فأبا وبهاوي خا محور قوم حكاية عن بود كثاوة الغلاف. ايه ان بس مالوخ يعني صبارا بأخنا قمت أورق تفاصيل قد لي يعني ميقروث خيوت إذاعة معروف على مستوى عماني أخ صبرا وكاثوا خك ما خزيانا بريان تلد لي ذي لدكتور بهنام عطلة ما ذي لقانوخ قالها خانو بذا. أنا يعني مسقط دريشي بغدادي لي طبعا معروف، وبغداد طبعا تابعة لدشت الننوة أخي دشت الننوة يا أخ، وأنا من مواليد داذي ماثين برختا. طبعا اللي مدارس ديح ابتدائية ومتوسطه وثانويه، وبعدين درج لي وبجامعة الموصل طبعا حصل لي دكتور بكالوريوس وماجستير ودكتوراه في مجال الجغرافيا بالبكالوريوس، وبماجستير علم الخرائط، والدكتوراه كذلك كارتوغرافيا علم الخرائط. يعني درجتخ عليثة بيت صوبيثة قصة رخقة إلى حد ما من قغلة ومجال زلوغ قاودي. نعم بس يعني يبدا منا يخنه أكثر قربي لي من كثير علوم، يعني حيل علوم، مثلا الهندسة لها علاقة بأدب ما تمام. صبايرا بي أنا دختي ذنا ميقروثو خرابة من خزيانا يذيلة يعني قوم زلت مسيرة ميقروثو شقيل ترابا شوباني خشون يعني مواقع عديدة أخ ريشانو ثسايموتة مغلس برزونة يعني رئاسة تحرير أو إدارة تحرير هرادخ تلخ طيعاثة مطبوعات تلخ خك مكتابة صبراي خك مكتابة مخراية كونش مش خاثة للادخ يعني مجامع شعرية تلخ رابع إصدارات. نعم أنا لي ما يقارب مع المشتركة يعني ما يقارب يعني لي إسري وخمسة كتابة صديرة. أنا مسجد له. أنا نعم. خلمانة طاوة قد مسجدت له. نعم. وبالنسبة للميديا يعني بالنسبة للإعلام طبعا بلخلي أنا كرئيس تحرير عدة صحف يعني صوت بغداد، الإبداع السرياني، صدى السريان، موت عمايا، أنا كلي طبعا أنا بلخلي جوه وبوقتها ومثل كنت يحصل مجال دخول داعش الى المناطق دي مساعد دشت الننوي طوار اسمخ لي. نعم اسمخ لي عمليا رابدوس صبارا بقمت بس دها حاليا بلخن باعلام تت مغلياثا الكاتب السرياني محرر ينقاوح والمثقف الكلداني رابص. نعم. من تاثا راغب بخيل طلا خشون ابخ شختلا يعني من اللائق انه اوضخ مخويانوثا اشارة النخنوشة يعني مناخة أو لويس قصاب كت إلى مشوبة قدوكتا وخمدي مخوبة أمرت بوت ألم حاصلة أبونا لويس قصاب ألم حاصل يعني. نعم بشكل عام يعني مساهمة دي سؤال دور الرابع حيل طبعا إصدار هذا الكتاب وبعض الكتب يعني مو بس هذا سوا كتب خنة يعني سؤال دور كبير جدا، وهو يعني. يعني بدا منه الفكرة اول ما تبديلا ابونا لويس وانا يا اخوه، يعني كختي وانا واهو، ومحكينا هذا قيل كذا سلسلة، انا كنت واخي يمكن سلسلة موسوعة بغداد الثقافيه. وابانا هون مهزر لأوا شو آل رابي وبرد تخرخ وآلم حاصلة أبونا لويس قصاب وشلامة إقارة روخي دي أو أبو قارة تخمنت فكرة دخي بريلا، احكي لهم بوت آر أجواء تفاصيل. اخني مجموعة يا اخوة كثاوة بغداد، طبعا دائما مجتمع اخوة ابونا لويس ألم حاسيلة، فكيخ مرة من مرات تيوي يعني ومحكي لنا هدوذا سلسلة، هذه سلسلة موسوعة بغداد الثقافية. ما شملة هذه موسوعة، هذه موسوعة شاملة أدباء وكتاب بغداد الجزء الأول أو سامة قماية، هذا طبعا صديرة رابص باي. الجزء الثاني الحاملي الشهادات العليا. حاملو الشهادات العليا ببغداد، طبعا كثاوة كمل كامل موذنا انا وكم ردبنا وكم مدخل باستيساخ وتي نسخه قوبيثة بارشيف دي نسخه مستنسخه حقيقة، لكنه ظروف دخول داعش وآخر يعني اسمخ له. وإثوالا كذلك مقترح خنا أنه دوذخ دا فنانين بغداد، فنانين يعني بغداد ثلاثة الجزء الثالث، الجزء الثالث مستهلي أنه تلم فنانين يعني متمكنين ده شوبديه خارج عراقي، مخ عماد بدر مثلا. أنا ملتقي لي واحد مشي بديترويت حقيقة، وذي لقاء منه وحتى بطلق منشوري له يعني تامك الشقيلة خشوبة حيل رابة كاريكاتير، يعني مدعي منظمات أمريكية، منظمات سريانية، كلدانية، آشورية، كاوث يعني نشاطات إنه قراسم ناشي على الطبيعة، يعني كاميلا بورتريت على الطبيعة، يعني كاريكاتير. فكاوي اطفال وكاوي هذا يعني مونسي، فحصل لي شعبية حقيقة حيل ربطه تام، وانا تولي منه يعني ودي لقاء وحيل بسيميو. رابص برابي كد بشله انت خمنتها نضجت الفكرة ومشوريرة اخو كثاوه ما اثوى عسقواثا قرخيخو قسمتت اها كثاوه الصعاب المعوقات يعني عسقه. نعم، يعني العسقه ديثوالي انا طبعا لانه الرئيسي بعمل ببلاخه بهذا كثاوه من عسق ثواي طبعا مصادر. كذا يعني انه المصادر يعني لازم كل كاتب لازم يعني كل كتاوه لازم تاويلخ مطبوعة مصادر مطبوعات ديدح اكيد اغلبها لا مطبوعات يعني محولي انه يعني لكنه في فكرة ببالي اللي اذا تخمنتها وانا قدرزن ماجستير ودكتوراه. دائما كوذخ فورم كميل استمارة استبيان، فخش بدماغي هذه فكرة، فقم لي وذلي استمارة استبيان خاصة يعني غدا استمارة ده كل أدباء نفس المعلومات، لذلك كان خيز الدها كم لحظة بكل أديب نفس المعلومات قعادي بأديب خنا صبر اخذ فورما يعني نفس العنوان، يعني مثلا اخر اطلق عنوان نبذه عن حياتي، كل نبذه عن حياتي، بعدين مثلا اياخا كثر نشاطاتي الادبية والدينية والكنسيه، كل حتى ما هي تلحص الفرق بين هذا وهذا موحدة كموحده، وبعدين تو يعني حقوثه الكاميرا كنت خب شاغله فكموذنا انا وكبلنا دا كل ادباء. ايوه جهوه الزودانه يعني ما صخم. نعم. خمدي عسقه. نعم عسقه حيل صعب بالنسبة لي لانه بتوتل ومتبقت زي شغلت منه لا بريد الكتروني لا وقت لا ثواني شغلات يعني حكاية وبصر تريل بيوت لاثه خشون وقم تريل بيوت الشا. نعم هي محكيثه بالضبط. انا هذا كتاب يعني فترة دي بالخلي بقاوح اربشن بيشتك بالخم بهذا كتاب إلى خدانا رختا إن هردي دانا خشيخة لقدا وجهوة وقدا وقد جهوة حيل شقل مني طبعا مبوعة خمصدر رابا متميز يعني. نعم صبايرا بقاوة قاوة ديا ميزلتا قديا مسيرة الفكرة كيف تولدت بثرادخ المباشرة البداية ودي دي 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 بشوري رخ بلاخة إيثن خكمة برصوبة أشخاص ينشط آسي مؤسسات. معذريلة مهيريلة ساعدوا دعموا بيت تخرتو قد نوجه لهم ختحية قدا خرزة، يعني أشخاص ساعدوا أو عاونوا بأي شكل أو آخر. يعني مساعدة فعلية بكتابة وترتيب، كل من دي يتعلق بكتابة، كتابة وترتيب، وأنا كله يعني اللي بصراحة. لكنه كتشجيع يعني إثر البعض مشجعيه ولا هذا من دي حيلي باعتباره يعني صفر إلى هذا ده بغداد مستقبلا. هذه أولا. ثانيا يعني هذاك مساعد لهم بالطباعة رابي سركيس غاجان طبعا شكرخ يعني. لحيلي لأنه خمندي يعني ليه ثمندية رخيص هذا. أكيد. يعني هذا كتاب كذا طباعة، يعني طباعة جيدة ومجلدات. أكيد. ونشيل عندما خلناه طباعة تحكم طبعا أخلب بغداد. بغداد مطبعة شفيق. مطبعة شفيق. وأبو مطبعة الشفيق أبو جورج غدادايل. دي أبو المطبعة، فلذلك مساعد لنا حيله وكما لنا مجلدات ويعني وحتى باري وشغلات حلو بصراحة. تحياتي لغدالة، يعني من زمان لين خزيح مشتاقين. سلامة وقارة طالي دي رابص بارابيدان أو كثاوة مدرتان أخوة مرخ شمدي قد باشي دي عاقة خزيانة ميقرأ سبرا بغداد ومردستان آيا صفر بغداد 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 وبغداد اي بالغين والمشكله انا بغدادي والهوى بالضبط. حيل كمي بغداد يعني بغداد انا هيك انا كميني فهمني. لا عندي لا غلط مدرستنا وانا ليه خشوني او غلطه يعني اب بغداد قلب لا صفر بغداد الثقافي صفرة بغداد مرض ثنايا صبر وكاثوي او بغداد وبيل طريق الشاطئ كثير يتقرقوش اب او الى خشم مديه خشم. نعم قرقوش الاسم الرسمي. ان عورخ ندخل دهنجو خويشافا وديلياثا مضامين تفاصيل دكثاوة صفر بغداد الثقافي. نعم ادخل لنا بالمضامين رابي مشارك بالاطار العام، هل هو ابواب، هل هو فصول، هل هو نعم. وبعدين اورخ صارخ وتفاصيل. الاطار العام للكتاب هو كتاب بالنسبه لل يعني بحث ديح للأكاديمي. يعني لا بفصل الأول وفصل الثاني وفصل الثالث لا. يعني لأنه أنا كتاب وأدباء كلي نفس الترخش ترخشة، نفس الأرخة، نفس الأرخينة. يعني أنا لين كم حلن كدخة ما وذل ومكم قيمن وإتي النقد وإلى آخره. أنا مستعرضنا ما دوث أني من إبداعات. لذلك هذا كتاوى لا فصل الاول لا فصل الثاني ولا مبحث الاول ولا المبحث الثاني في خير. وهذا اسلوب البحث العلمي الالماني طبعا. اتهاد امور المان بالبحث العلمي. حتى ابونا الله ذاكره بالخير بهنامسوني دكتور ابونا نعم. بهنام نفس الاسلوب، اسلوب الكتب دي عندها ابخاص ثلاثه لا ببحوث، يعني كله خبط الخنا مواضيع. هذا اسلوب الالماني، بينما الاسلوب الانجليزي والامريكي وهذا لا تبويب. تبويب وبحوث ومصادر جو. مع العلم هذا يعني حيل مصادر انا لي من ضمن الكثاوي يعني. صاير ابي كتئي شرايط قليت استعراض خويشات مضامين قلت اخمارة صبري وكاثوي جو بغدادة يعني قليثة واضحة لانه اختشي من بني عمان سوراي انا تيلا جو بغدادة. نعم. صباي يعني انتي وصاخي ولدها ين ابنتي لا محس يعني دختام رخم رخمة لها. وهل ايضا خويشة انتي ولا خقوثرا ين ابنت الى شويقي اثرا خيشة باغتراب؟ نعم. بالنسبة للكثاوة طبعا أنا سب شو أوسري كثاوي بهذا شو أو إسري شو يعني كثاوي بهذا كثاوة ميثة منهن تلتأسر ميثة منها محشي. من ضمن أني صاخي من ضمن أني كاش أرباصر وإيوه كله يعني من قاود أثرين إثمن كله من قاود أثرت بغداده. يعني انا معنات محكاثي راوي بيشنق وبغداد جو اثر ينزيل للفرواثه يعني هجره. هجره بعض منا هيك هجره. يعني مثلا خضر زكو مش جني بامريكا اعتقد زي تامد ملتقن قاو عليك ما يبي. وعد الله بفرنسيلي، وعد الله ايليا بفرنسيلي، دكتور يوسف الطوني باستراليلي، هيثم باستراليلي، انا دئتي والبقيه اغلب ميثنا. وقتين بغزايا من دن السورياثا. مطران جرجس القسموسة كبن أمرن ورابي يقرأ اختين بغزايا من دن السورياثا. بسترايل. هي إذن خك مع الماء وإذن خك مدرغاية. نعم على الماء. يعني سيدنا المطران جرجس القسموسة. أو أبونا الخورسقف بيوس قاشر صورت دي خشون وإثخينا يعني رعية ايتا، يعني كهنة ورعية ايتا. نعم. مخنا رابي ثمن بوتخويشات ابو مضامين. طبعا كثول مقدمة ديح مقدمة بسرياني ما كميلة عتادة رابي. عتادة نعم. عتادة يحكم كاثولا محسيد أبونا لويس قصاب. وعنوان دي حضارتنا تجدد وإبداع. رابا صباي. حضارتنا تجدد وإبداع. وهذه صورة تدخازت للتيخ أول اجتماع دوذلن هذا يا بكثاوة. أول اجتماع. نعم ثمرة أول اجتماع ياوا دبلت هذا كثاوة باذي توتا ديختي وأخني آخا بعض أدباء بغدادة. طبعا كثير عن بغداد ومحكي عن تاريخ البغدادي، عندي يعني إبداعات ناشد بغدادي، كثاوي بغدادي. يعني هو اللي دور رابط بغداد أنه يعني بلدة مثقفة، إلى بلدة أدباء، إلى بلدة فنانين، إلى بعد آذي بصر آذي باسعت خطوة. نعم مقدمة. طبعا كثولي أنا يعني نبذة زرتها عن بغدادي، لأن لازم هذا مهم جدا بعد كثاوة. أنا ما دام مقادمنا كثاوة دياح لازم دي ميلة بغدادي. فأنا كجغرافي وكذلك كثل بتاريخ فقم لي كثولي نبذة تاريخية عن بغداد. هذه كثولي الموقع والحدود والسكان وأصل التسمية وخارطة. طبعا هذه خارطة موجودة، خارطة مهمة جدا إلى توزيع بغدادي وحوالي بغدادي، وخارطة جوية، خارطة عن طريق الأقمار الصناعية لبغدادي كذلك لم صورتها. ثم سكيري بهذه النبذة كلها كنائس بغدادي وأديرة. خشون تشة لين أسرة؟ لا دها تشة أو أسرة، بس دها أكثر من 13 14. زد لا. نعم. أنا كتولي خالة خرتا عن بغدادي كان ذكرت لها بسبروثة، مجلة سبروثة، مجلة سبروثة عن هذا حادث حصل له حريق القاعة. كتولي عن تاريخ بغدادي كولك من ضمن ده تاريخ حديثي. ممرة مقالة، يعني مقالة ربط ما يقارب 30 صفحة، يعني بلطة كراس، ممكن بيشة كراس، بلطة كراس. نعم بس هيك مناشر هذا كتاب ضخم جدا إلى اتحاد الأدباء والكتاب السريان كم بلطخله موجود له يعني متداول. رابي أنا هديت بعدين وهذا تصفح يعني مخلط لي تعذرني. يعني نيوت لي رخصة دانتي خواضة تصفح كذا وغزاين، يعني ما صن أمرا تقريبا بكل خا باثة صفحة، يعني على الأقل بين صفحة وصفحة صورياثة بقاونا صور ملونة. أن كل صورياثة أو من يانا رابا ما يكتب مثلها. أنا صورياثة رابا البعض منهم عن طريق الإنترنت والبعض منهم مني وبأرشيف. والبعض منهم شغلناهم كثاوة كثاوة نفس يعني طالب لي من انك ما مني كانت خو صور، كانت خو تعزيز، يعني حتى عزيتو موقف دتخو انه بكتب دتخو اني افضل كمصادر انه ما دام كانت لي كتابه مبلطس خلاف ديح. واختيار ترابي الصرياث رابك كوي يعني كوي تشجيع تناشط تقارير جذبي متلقي انه بايش خاي مثلا هذه عن مقرتايه او دير سريان. أكيد. دير قديم جدا. اكيد. رابي أنا مخدم بيشخو هربية انسيابية استعراض الكتاب. إلى البث يعني البث دختمرخ يعني قاعدة دوا برنامج خمن يخت كريثة قريك شقلة خفاصل زورة أن يوتي رخصة خزينا يقرأ بلطخ دامان يختا رابا كريثة أد أمرخ لا باسولا خرثة مدري بالديرخ فوشن عمان. مدري ديارة خزيانا يقرأ تمام تدا خلقتها من خرزة السوادة قنيا أنا ودين سوادة قلامة حديث القلم كد كتاوة تمقب يخليقتها صرنا محور أها خلقتها إلى صيرة بغدا بنيثة رابخ قرطة وخبوتا دبني عمن آت إلى رستاقة بغدادة. يعني بخديدا قاو دشت نينوي كثاوة إلى 0 بخديدا الثقافي صبرت بغدادا مرضو ثنايا ديلانا ايث تحديدا او تخبائث الى بتصبرة وكاثوي جو بغدادا. الأدباء والكتاب في بغدادا سايوم آه كثاوة كاثوة آه كثاوة إلى أرخنم يقرأ قدا خلقثا دكتور بهنام عطالله مدري بشينة الثيارة بهنام أخنا قمت ما تخل باصولم شري والا وهذا خقلختها استعراض خويشاثة مضامين آه كثاوة. ثم مرابي مدخرا بود خويشاثة دي موت طوس نماذج بيت مدخرة قاوة قاوة دايما هرتا باقي. نعم، مقدمة كثولي كذلك بغداد التاريخ، تاريخ والتسمية، تسمية دياح، ثم بغداد الثقافية، ثم مستعرض لي أقدم المجلات أو النشرات دزدرها جو بغدادي بقى وقت. يعني مثلا إيه أخذت له نشرة السنابل، هذه زديرة بزمن عبد الكريم قاسم. ايه هو الرابي تمام بالضبط. آي على أول واحد آي له. زمن عبد الكريم قاسم. الينبوع ب 63، هذه مدارس مدرسة قرقوش الأولى، هذه آخر متوسطة قرقوش بغداد، متوسط بغداد. أي إلى اشترت توثيق، توثيق حيل رابي. ممتاز. أول نشرة نشرة العائلة، إشارات ثقافية، رسول الأمم، يعني نشرات بغداد، أخويات ما أخويات، القلب الأقدس، دير السريان. وبعدين كزي الجرايد، وأقدم يعني جريدة زديرة بغدادي مثلا بعد 2003 الى الابداع، صوت بغدادي، صوت بغدادي، صوت بغدادي. وكذلك نينا والحرة. نعم. الصدى السريان، الصدى السرياني، الابداع السرياني، الأعيان، نواتير الشبيبه، الاعيان الى اخره. بعدين طبعا لخ مشروية هي كل ايوه. نعم. عتادة مقدمة، أقرب ما يكون إلى المقدمة. عتادة مقدمة. لخ مشروية ديا باثا خزيرا يقرأ مشروية الذي لا يثا التيلة البوث حسب عنوان الكتاب. هاي رابي. نعم. آخر هذا قسم طبعا قبادة ودباء، يعني كثاوي كدخة نبذة عن حياته، نبذة عن حياته. طبعا نبذة يعني قصيرة، لا كل مدي كثون، خاصة بأدب، يعني خاصة بأدب. رابي هذه أخنا المرن أن أدباء إثوى جاوي علماية وإثوى درغاية. نعم. ورادخ إثوى خكمة إيوة صاخي بخايا وخكمة مشنية ومداعمة. نعم شنية. ما إيوة إسا يعني أساس دي دوغو صدرة تسلسل شريلوخ وهالخرطة العمر، الحروف الأبجدية، النتاجات، على أساس السند تسلسل استعراض الأدباء والكتاب. يعني لثوة اعتبار معين، لثوة اعتبار فقط أنه الاعتبار أنه القدم، يعني مثلا خوري أفرام عبدال أقدم خاء أيضا إلى أساس. إذا على أقدمية ما أصقم. نعم على أقدمية كاتوني. نعم. الخوري أفرام عبدال أول خاء خوري أفرام عبدال، طبعا رئيس دير مار بهنام. سؤال الإمام حيل رابي. كميلة من يانا كثاوة الصبر وكاثوة قدوة كثاوة رابي من يانا عددهم كميلة كلنا إيش شو أوسري، شو أوسري ما صخ يعني بصر هاوة بجلدوثة تخرخ له خبر دخينا. يعني وقت البرنامج يسمح انه نستعرض الاسماء كلها؟ كيف ماصط يعني يروح ما نستعرض اذا بتريد، بس يعني كنت خلينا نبدا كريثه ليبن بصوره موجزه، بصوره موجزه بالضبط. نعم. يعني اهم شيء مثلا كتبهم او الماصد تفضل. يعني مثلا الخوري افرام عبدال التكثاوي شمح اللؤلؤ النظيت رابص، كتاب قديم جدا ومصدر مهم جدا. هذا الكتاب بغداد بالخيم. كتاب خنا بهنام وساره قصه حياه الشهيدين. اوكي رابي كنت خا كاثا وين صبرا خطو سين تري من السيمات دي قد. نعم. مدوخ كل. نعم. نعم. ضرب من بعدين لما احكي انه من دي خنا انه كل كثاوه لا بس استعراض حياته وكتب ديح، لا شقل النماذج لابداعات ديح، كتابات ديح. تري مثلا مشاقني انا وقدارينه بصفحته يعني بدكتور ديح حتى دنبه مثلا اخا زي كي كثير اخبار دير مار بهنام في القرون الوسطى، دير مار بهنام في عصره التاريخ الزاهي، خوري افرام عبدال. حتى ما هي بايش كدليل انه هذا كثاويل يعني. لكن ما ثنا لو دارنا يعني معناته انه تكاتب وكل كثير. بثرح طبعا باثي خعلامه هم حير رابيلي ومطران مطران بولز بهنام جولان، طبعا هم اصلع بغدادي، طبعا كاتب حيل رابيلي ودكتوراه طبعا، وكذلك محاضر زائري وبجامعات الأوروبية والولايات المتحدة الأمريكية. واهو كذلك رئيس ديري ورئيس دير رئيس دير مار افرام الكريليكي، مدرسة مار افرام الكريكية. ايه رابي اخنا يعني قد مثل خزيانا يقرا انا شمانة تخبيت خارله يعني من كل شما اورادي كتحصيل حاصل اوتيلي صاخي بخايا بمرخ الشلامة وقارة طالع اوتيلي مشونيا بمرخ الم حاصل. الم حاصل. بر من رابي خشون الاب يوسف. لا قبل هذا كتب دي مهمة جدا لنا ابونا بولس. حيقار الحكيم باللغة السريانية، البنفسجة الذكية كذلك، الإيثقيون كتاب فلسفي رهيب جدا طبعا عن الأخلاق. وكان رئيس تحرير مجلة المشرق ولسان المشرق. نعم. وكين بولت اخا زيارته عند بغداد. اعتقد هذه صورته يعني ب 55 1955 زيارته عند بغداد. خينا رابط برمنا قد ماسخ كل قار خلوق ودانت دوا ديا خلقتها. كي مستعرضة كذلك كتاباته، كتابات مهمة جدا. ده باثق هيك يوسف ابونا يوسف قق لام حاسيل. ابونا يوسف قق لام حاسيله طبعا سؤال دور كبير جدا تعليم ببغداد والثقافة، وانا غزيلي مذكرات ديح كما غزيلينا رابي شمح حنا عبد الرحمن بايش عمح. ايه كما غزيلينا يعني رهيب كان طبعته حيل مذكرات بسيمه جدا هنا. من ضمن كتب ديح اتلي خواطر وتاملات باسكال، وكذلك اتلى عربون الوفاء لأمنا مريم العذراء، واتلى كتاب قلب مريم هذه ثلاث كثاوي، كل كثيوة عن مريم في تدابير العناية الإلهية. بعدين باثخ أبي الدكتور عمانوئيل بتق طبعا بفرنسا، طبعا بفرنسا كذلك سؤال دور كبير جدا، وزل دير مار بهنام ومن تمام خرج لي يعني حيله مطالعات، وتل كتاب ده خاثس ديري طبعا ليو بليطاخه هل بلطلاذي ليو كثير كتاب ديح. نعم. اتلن محسي خنا مطران ميخائيل جميل. ميخائيل جميل مطران طبعا، وكذلك بفاتيكان سكرتير بابا فاتيكانيوم. نعم. سؤال دور كبير جدا طبعا ببغدادي وكذلك بثقافة بغدادي، وزائر رسولي وبعدة دول كذلك. من كتب دي كتاب دي مهمة جدا تاريخ وسير، نفس هذا الكتاب دي تاريخ وسير، لكن بس قاشي ومطارنة. يعني رجال إقليريقة. إكليريكيين. نعم. سيدنا المطران جرجس القسموسة خشون التلفاء. نعم. المطران جرجس القسموسة طبعا ده باستراليا لي مواليد 38 طبعا. كذلك هم زائر قداش باكثر دول العالم. كتب ديدح مؤلفات ديدح طبعا حيلنا مؤلفات ديدح، اتلي إيل كوين، اتلي نداء الأبطال، اتلي شارل دي فوكو، اتلي أخوتي جميع البشر، اتلي كذلك لماذا يا رب، اتلي كذلك افتتاحيات مجلة الفكر المسيحي، اتلي كذلك همسات أبو فادي، اتلي عن مار بهنام، وكذلك أسوال عن كتاب طبعا ليلة كراخة مباثر داعش، مذكرات ديح بيوم ديكم خطفيله خطف ديح كل ويدع على شكل كتاب خطف من قبل دواعش. الهواية هاي. نعم. قبل لويس قصاب ما صختش بش يعني مكرخ لما نهار تبوت كنت خقت ما صخ كلها شغله خلقوديه خلقتها. نعم. ابونا لويس قصاب بغزاين. ابونا لويس قصاب كذلك، ابونا لويس قصاب على محاسيله. سؤال دور كبير جدا حيله بثقافة بغداد وتشجيع المثقفين، وسؤال كذلك كتب من لعل من اهم كتاب دي سؤال ابونا او السريانية باللغة السريانية، لا يعني التاريخ السرياني، كتاب شمو التاريخ السرياني. كتاب حلو. وسؤال خلنا كتاب شمح مجاهد في سبيل الله. مجاهد في سبيل الله، و طبعا تاريخ ديدح واضح كذلك طريقة جلجل التأملات، دروس في الشهامة، وحيل كتب انت ابونا على محاسين. رابع عزيزة، يعني ان تخرخ اصدارات تكتخا لك خشون راح نلحق. نعم. ان ايبو خدشة بش جلدو ثاني. نعم. ابونا دكتور سهيل قاشا. ابونا سهيل قاشا، دكتور سهيل قاشا، طبعا غني عن التعريف، اكثر من ام كثاوي زديره، كثول بتاريخ بغدادي، كثول على رحاله عن رحاله بغدادي، كثول تاريخ الموصل، تاريخ العثمانيين الموصل الى اخره، وكتب ديح طبعا حيلنا. لا بالدكتور بهنام صوني. ابونا بهنام صوني طبعا لا ذاكر بخير، كذلك له كتب قيمة جدا، وآه طبعا خريج المانيا له، خريج المانيا وخريج كذلك جامعه اللتر، انا اعتقد بايطاليا. بايطاليا. بايطاليا نعم. وتله كتب فهرسه مخطوطات، اهو مهتم حيل بفهرسه المخطوطات. نعم. اسقف فرانسيس. نعم. شحوله. محسيا خوري اسقف فرانسيس شحوله رئيس دير مار بهنام، كذلك ثوال المام مخطوطات جامعه، واهو طبعا مهتم لحيل مكتبه دير مار بهنام، حيلكم وثائق. وبعدين سيدي ابونا نجيب الدومينيكي بطرح مهتم له بقابه، حتى كل كثير مقاله كنيسة مقاله مكتبه دير مار بهنام. ايوه مكتبه دير مار بهنام. نعم. بعدين ابونا بيوس كرابسكوبا بيوس ابونا او خوري بيوس قاشا، كذلك اتل الامام حيله بكتب كتب حيله اكثر كتب دينية هنا، وكذلك ارشيفيه. زيارة البابا. أنا يذن برصوباي ترابي اتلي قارت إلى خورة برصوباي، يعني صديق شخص الشرف حضرته. نعم. إلى غزير النتاج، غزير الإنتاج يعني. خاصة بالأرشفة. يعني أرشف زيارة البابا، أرشف كثير أمور يعني. وإلى كشيرة نشط على ولا خيلة وخلمانة. الأب الدكتور أفرام. أب الدكتور أفرام الدومينيكي موجود إلى آخر عنكاوة طبعا. غني عن التعريف، موجود ديوا بفرنسا، فترة بفرنسا يوم دكتور هذا كتاب من زمن أو كاثي. طبعا من أهم كتب دي حتى موشحات سليمان، أولى الموشحات السريانية، الأناشيد السريانية كاثوله طبعا كتاب حيل اتلي. كذلك أبونا أندراوس حبش، كذلك أبونا أندراوس حبش ثوال كتاب شمو رحلة الصوم، كتاب دينية طبعا، ثلاث كتب دينية. بعدين داث اول كثاوة بغدادي، يعني هذا من كثاوة قمايل بغدادي، الام حاسيله عبد المسيح بهنام المدرس. طبعا مواليد 1902 الى هذا كثاوة رابعه، كتاب مهم جدا بغدادي في كفة التاريخ. نعم. هذا كتاب معتبريه لكل كثاوة مصدر للشقل منح، يعني نقل منح كمصدر مهدد. الان تلن محسد ابراهيم عيسو، طبعا ابراهيم عيسو شماشيوه ملم باللغة السريانية واللغة الانجليزية والعربية والفرنسيه، ترجم الكثير من كتابكم، ترجمها من اللغة الفرنسية الى اللغة السريانية، الى اللغة السريانية، من الفرنسية الى السريانية. نعم. رابم يقرا يعني وأنا وانا كي كتابه خاص عنه، كتاب خاص عنه من أعلام بغداد إبراهيم عيسو، حياته وآثاره الصحفية والأدبية من 1911 ل 1993، ولعل من أهم كتب دي جان جاك رسو في بوتقة الحقيقة ومسرحية فلنذهب إليه. وكذلك هذا بمذاكرنا أنه بلجنة تأليف الكتب السريانية مدبلطلة قرار اعتبار اللغة السريانية بصر 2003. لا يعني قامي بزمن البو شوما البو تشامو شويتري قرار إيه قرار الحقوق الثقافية، الحقوق الثقافية للسريان للناطقين بالسريانية، هو من ضمن الهيئة السريانية. نعم. صبارة بس اني لبساسه قد خدشه يعني شيخ البخله يا وتيرة استعراض الاسماء قلت لي خبقاره وخمشاكسه. بقاره انه ان صبره وكاثوت قداكتا وكل كثيوه يعني بخليشانة أربايا يعني بخليشانة سوريا يعني بتراوة. لا وبريان تلا بلغات خمة كثيوة بلغة عربية. أوكي. وكذلك كثيوة بلغة سريانية بلهجتين شرقية وغربية، وكثيوة بلغة إنجليزية، وكثيوة بلغة الفرنسية، لأنه أغلب خريجين دير الأبا دومينيكان. نعم. أوي وبقارة رابي. أما المشاكسة فايوه الاديب الاخر هذا نرجع للاستعراض الى الدكتور بهنام عطله. يعني آد قانو خرابي. آد ما تموت تلقانو كساوت قادو. إيه، انا اديبين. الى مشاكسه. يعني اكيد تستعد. انا بيري طالخ الى مشاكسه حتى نكسر وتيره. اديبو اهم هذا انه بهنام عطله ما يحتاج تستذكر. ما يحتاج، بس كتب صور جدا قديمه مع الكتب وعشرات الكتب الى اخره. الله يولله خير، اي خير هذه خلمانه طاوه. كذلك محسد شاكر مزيسيفو. أنا محصل خورة عزيزة. محورة طبعا، كذلك مواليد 54، اللي كتب طبعا حيله، من ضمن الكتب الاولى طبعا حمة انو وقلايد افروديت، هاي معتبر من نعم من كتب القديمه الاولى. بعدين نمرود قاشا، نعم، كذلك كاتبي وأنا وأكثولا في وقت واحد طبعا بثانوية قرقوش. وبسبارة ون أبو بآثي ألم حاسن. زهير بردة. موجود خشن. نعم، بعدين بثرو كاثي محسن زهير بردة. مواليد 51، مواليد اربيل طبعا 51، وأول كتاب يكون الوقت قد فات. أول كتاب لمصدره يكون الوقت قد فات، وقلت حيلك كثوي وحيلك كتب. بعدين هيثم قاصي، هيثم بنام طبعا باستراليا لدها، هيثم بنام بردة، وكذلك عدة كتب مصديرة، وباثق دها الدكتور يوسف الطوني، باحث في التاريخ، في تاريخ العصر الحديث، كتب، وكذلك أستاذ جامعي ونقش لك حيل أطاريع جامعية، وكذلك ناشروا مجلة المشرق وكذلك الموصليات. وعبد الله إيليا طبعا شاعر دهم موجود بفرنسا. بفرنسا خورم. دهم موجود قم فترة كي موجود اخذ. اول كتاب دمزدير شمح قديس في غابة الرماد. اول كتاب قديس في غابة الرماد. بعدين بس ناشر كتب خن حيله جبوا بهنام بابا، موجود طبعا في بغدادي الان، كذلك كاتب مواليد 57 اليه، كذلك عدة كتب. ثم خضر زكو، خضر زكو حاليا بالولايات المتحده الامريكيه، محولي دهات زلي لامريكا تتنقى طبعا زلي ملتقى مقاوح لك ما يبي طبعا هو يعني معوق اللي يقول يعني ليه بالراخيش ليه يعني، لذلك يعني لك ما يبي ملتقى مقاوح. اول كتاب داود له ملاذات الموت الابيض، شوف وكانه كياذم يعني بحاصل بقاوح اني شغلات واني منغصات تحصل بقاوح وامراض وهذا. والفضاءات لا تسعها الا عيناك. نعم. تمام مخرابي يقرا رمزي هرمز ياكو. رمزي هرمز ياكو حاليا في ملبورن، مواليد 67، كذلك نشط بالكتابه، مثل كتب حيلي. اول كتاب دوذ هذا رخامي ملهاة للوقت، مجموعه شعريه جميله جدا الى ومؤثره، طبعا قارت له بجبال وحيله. بعدين قلت لي ابراهيم جولان. رابي مقرا ابراهيم اي صورة ديد مثل رابع لي جوان. ابراهيم جولان طبعا اختصاص ديح مسرحي، كاتب مسرحي له طبعا، مواليد 51 له، وطلع كثير من المسرحيات اصدرها على شكل كتب. بولس بربر انا محاسيله. بولس بربر طبعا ثوالي اهتمام بتراث بغداد، مواليد 46، كاثو عن بغداد، ومؤلف له كتاب شمح بغداد في أحضان الفصول الأربعة، كتاب جميل جدا. طبعا أنا كاتبنا مقدمة مع يعني ترتيب وتصليح لغة غلط، بلطل جميل جدا. بغداد كما أحكي لك عن بغداد خلال 4 فصول. دقق عايشة بغداد خلال كل فصل من الفصول، الخريف، الصيف، الربيع، الشتاء. بشرارة كتاب بس بديع جدا طبعا. اكيد رابي. وبعدين مصادر، جملة المصادر اللي موجود وشماند كثاو. صايرة بم يقرأ هذين أمر خنيشة وغاية دوا كثاوة يعني إلى خمدي قليا الغاية والهدف من دي قما يولت تحقوث الدنناشة صبر وكاثاوي من دي ترى إلى اشترطة إلى توثيق ما إيوة براقانة أصداء إصدار هذا الكتاب في الأوساط الأدبية والثقافية وحتى العامة. بحسب ما تويدت متابعات. أصداء دي حقيقة حيل رابعة، بحيث أنه كتوه عن حيل مجلات وجرايد، وذ استعراض هذا الكتاب موجود عندي كله كي حفظت الجيب يعني. بعدين لقاءات. في بعض القنوات الفضائية في لقاءات قاعدة أطلب، من ضمنها قناة عشتار الفضائية موجودة الآن لقاء حول هذا الموضوع في برنامج رواق، أعتقد ذكرت له برنامج رواق. خرزة برضو ثانية. بالضبط، ايه. وكذلك اهتمام حيل الطلبية، يعني ناشي حيلك بطلبية حتى خارج العراق. يعني انا لما هذيك بلطن كزالي شغل النسخة تتي بحيث لبش لي نسخ، يعني كزي تامل انه كم تاوي تاما ابناء شعب ديا خزيلة وقاريلة. بالضبط، قاريلة اخر المكتبة، ايه. فكموزعنا هيك ديك الزي صار يعني بكل قارات العالم، بعد دول كلها بالمانيا بكل دول. سبايرابي انا غزيري بشوراية خلقتها قلتنوا خكما وهذا استعراض عام، يعني خمشما نسخة خشون طبع ولا اخو. لا طبع ولا بعدين انا اي بين امر رابي يقراني خكتاوى اخدوا لا قلل. قليل بلا قليل، بس بعدين طبع لنا خنه نسخة بصورة لا طبع لنا خنه وطلع البهل 5000 نسخة بريانتين. نعم. مليانين لا مليانة. صحيح، بس كده الغلاء خناوة يعني الكلفة المادية. الكلفة المادية، نعم. أكيد رابي، بس إلى خمندي طيمانة يعني خكثاوة شيخة دختميروخ إلى مندي قمايا مصدر أرشيف ده كثاوة. شمة دي رابي هر شمة صفر. نعم. صفر يعني أو إلى صفر بمعنى توثيق لمرحلة تاريخية محددة. ومهمة. نعم. طبعا رابي سباي جو دناثة آثي اتلخ منديانة خاثة بلاخت الليهة انهاوي يعني سيماثة مؤلفات عادية، يعني مخرج شعر يقرون خيوط ماخورة. بالنسبة للمخرج شعر أنا تي 8 مجاميع شعرية صديرة، تي مجموعة شعرية ذاك بالخنقاوح إن شاء الله، طبعا عن طريق اتحاد الأدباء والكتاب العراقيين. فكذلك تي رواية عن سيرة ذاتية، هم حكي عن بغداد وكم حكي عن دشتنن وكم حكي عن حيل أمور بسمت يعني تراثيات، تراث شعبي بسمت حيل له. رابا صباي. ان شاء الله بكثم. رابم يقرا قمت ختمخ اي خلق ثاو اخنا بخشاون يولن هقوث الدوك ثاوا، يعني ابدي لياثا رابي تفاصيل دي قمنية وخلا تخرن شمانت دن صبر كاثوت الى قاوي قمت ختمخ بين بقر خبوقارة قهونايا، يعني ميقروثوخ اخ كاثوة كاتب سواء مقالات او قضايا توثيقيه شعر. تاريخية وايضا مخرى شعر. اليوم يوم بغزاء طوارة البرايا واخنا نقريكا وخ مواكبين دوا طوارة، يعني اتوال اتلن امر السوشيال ميديا وسائل التواصل الاجتماعي، امين كنشاي مو خلو مصع امينوثا كنشيثا وديو يوم مطايا وخ هل اي ذكاء اصطناعي. ذكاء اصطناعي. الامر الحياة او الجانب الالكتروني رابا بوارة لقخيوثا. نعم. هذا اخنا قمث اثوان كثاوة طربايا او نتاجات طرباي ورقية مطبوعة بورق دختيلة أول، اليوم يوم أتليني إلكترونايا، إلكتروني سواء هاوي أدب، هاوي شعر، هاوي مقال، وأكيد كتخة منا أتلي إيجابيات وأتلي سلبيات، ما إلى مطيمنتها تقييم يقروثو الدواء واقع. التقييم دي أنه هذا الكترونيا، يعني الورقة الطباعة الالكترونية، الادب الالكتروني او الشعر لا باس به، يعني رندي دا خليبت لبت مقتن كتاب بسعر مثلا محدد بزال الانترنت ومبالط اي كتاب وبقاريل، لكنه انا يعني شخصيا يعني محبذ ورقي. الورقي خلينا اخذنا من جيل دي، يعني انا ما دقشن زي ما دقشن مكتبه يعني هذا خلبي بصراحة، هذا خيله. ايه اما يعني الكترونيا يعني مرات يعني كيد كم اذي اني وكم اثري وبلطت لو بزاق صفحة لك كم طول بقرايه وهذا، بينما هذا قدرت اخا قدرت اذي مثلا اخا قدرت لي اخا مندي كذا كزخ ما قيت مطيق دارت لي حق قارد. هذا خيره. يوم يوم اخذني بقو ترالبي وخمشة وسري امرخ يعني كان ايث كتحصيل حاصل ضخت امرخ اوريدي الطباعة الالكترونية قصة مشوريله تخلي الادب الورقي ينزوي الى حد ما. شاود باث يوم بنشنت الى بثاي يعني بخجل شاوي خبرست للكتاب المطبوع الورقي او اي نتاجات اخرى سواء كانت قصص، اشعار، قضايا اجتماعية تاريخية، يعني خلال خمسة اسره شنت بثايله والله ممكن يضيق الى أضيق مستوى يعني التعامل يعني مع الورق. صح يعني ممكن يعني دغدم يروخ نعم يعني بتاوب أضيق، لكنه انتهاء لا. انتهاء ما ينتهي، انتهاء ما ينتهي مستحيل يعني اكيد خاصة اكيد خاصة يعني دخيل السوشيال ميديا وانترنت وهذا، لكنه كلنا كيف طبخ. كلها كيف طبع كتب. اكيد. وكذا توقيع ونشاطات لان هذا نشاطي اللي بين مكان كوت الالكتروني دور توقيع كتاب. اكيد. لا تمام؟ يعني هي سيئات وكذلك ايجابيات. برافو صباي. او كثاوى بشرار بدان ولا خطالي دي حفل توقيع يعني خشونيا. لا لو خشيخه وقا يعني ولو خشله وخا من لا يا اخوي بس موجود اللي بانترنت ده بكتب سفر بغداد الثقافي باض. انا خزن كل اعداد ده خلقت خزن كل الصفحات موجوده. برافو صباي. قمت ختم خلقت بخجين مخوبه وتخمم لخرايا كلمه اخيره. طبعا شاكرنا يا اخوي رابي شليمون حيله يقرا، وشكرا قناة العراقية السريانية حيل حيل طبعا. وهذا برنامج حيل بسيمة وشاوق ناشا يعني متابع مثلا مخاذ كثاوة متابع كتاب ديا، كثاوة خلنا متابع مادة خرتا، كثاوة خلنا فمتنوعين صراحة متنوع له ومفيد له ومثمر له جدا. وشكرا جزيلا. بسيمة أبا خلنا نتلني قارة دويلو خمي قروثو عمان وتلني قارة ات مصارا من نرى بداو كتاوة خزانة من يقرن طايخ الختمت خلقتها من خرز السوادة دي لنايا كد صرنا محور ديائي وكتاوة سبرة بغدادة مردو ثانايا سفر بغدادة الثقافي صبرة وكاثوي جو بغدادة كد مشوتب جو سيمت دي مناخة ولويس قصاب هراد كتاوة رشايا كاثوة رشايا دي إيوا دكتور بهنام عطالله بسي مرابا رابي بهنام بسي مرابا خزانة ميقرة هل خلق ياثا أثيانة قبل خبا وإقارا بوشن شينا وشلاما.